وتانتوما باش تعاودوا تراجعوها الا كنتو ما فهمتوش شي حاجه. دونك اشنو خاصنا نعرفوا في هذا الدرس ديال لا بوليتيك بيدجيتير؟ اول حاجه خاصنا نعرفوها هي لو بودجي، بويسكو هاد لا بوليتيك بيدجيتير الهدف ديالها هو اننا نوصلوا لهذوك لي زوبجيكتيف ديالنا فينال، ولكن سيت فواسي اترافير لو بودجي. شنو هما لي زوبجيكتيف فينال؟ واحد فيكم لوفي لا مان سيل فو بلي وعطيوني شنو هما لي زوبجيكتيف فينال. بيان سور نتوما عارفين بلي لا بوليتيك بودجيتير ولا بوليتيك مونيتير هما بجوج بيهم جزء من لا بوليتيك ايكونوميك، سواء كنديرو بودجيتير سواء كنديرو مونيتير. شنو هما لي زوبجيكتيف بربعه كو سو سوا المونيتير ولا البودجيتير ولا ايكونوميك؟ سي لي ميم زوبجيكتيف. يلا واحد فيكم رابيدمون لوفي لا مان سيل فو بلي. يلا les 4 objectifs finaux de la politique budgétaire. Madame, Oui. Stabilité des prix, création d'emplois, D'accord. relancer la demande, Donc, relancer la croissance économique. la croissance économique et équilibrer la balance commerciale, solde. Très bien. Le solde commercial. وكاين واحد l'objectif آخر كنزيدوه هنا ما كاينش في الآخرين، هو l'équilibre ديال le solde budgétaire. نقدروا نزيدوه اوسي ليكيليبر ديال لو سولد بودجيتير اوسي نقدروا ندخلوه. مي نورمالمون حنا عندنا لا بوليتيك ايكونوميك اللي هي فيها البودجيتير ولا المونيتير دائما عندها 4 ديال لي زوبجيكتيف اللي كيبقاو ديما 4 اوبجيكتيف. دونك لا بوليتيك بودجيتير عندها 4 ديال لي زوبجيكتيف فينال. لي زوبجيكتيف فينال الاولى stimuler la croissance économique. L'objectif الثاني هو lutter contre le chômage يعني la création d'emplois. L'objectif الثالث هو la stabilité des prix, ça veut dire نقصوا من le taux d'inflation. Et l'objectif الرابع هو l'équilibre extérieur. ونقدروا نزيدوا حتى في la politique budgétaire l'équilibre ديال le solde budgétaire. المهم دونك قبل ما نشوفوا حنا كيفاش ليطا غادي تقدر توصل لهاد لي زوبجيكتيف ديالها بربعه، خاصنا نشوفوا عارفين بان هاد لا بوليتيك بودجيتير راه كتوصل الاهداف ديالها بربعه اترافير لو بودجي. لو بودجي الميزانيه ديال الدوله. كاينين عندنا بطبيعه الحال جوج نتاع النظريات دو كونسيبسيون ديال لو بودجي. كاين هاد لا كونسيبسيون ليبرال. اش كتقول لينا لا كونسيبسيون ليبرال؟ كتقول لك بان لو بودجي كيخصو يبقى دائما équilibré. Le budget de l'État doit être toujours équilibré. نتوما عارفين الدراري ملي كنهضر على لو بودجي كنهضر على لو سولد بودجيتير. البودجي كيتكون من دي ressources et des dépenses. لي ressources هما المداخيل، فلوس كتدخل لينا، ولي ديبونس هما المصاريف، فلوس اللي كنصرفوها. دونك لو سولد بودجيتير باش كنحسبوه، باش كتشوف بزطام كوش عامر ولا خاوي كدير ressources موان لي ديبونس. سولون لي ليبرو كيقول لك اسيدي خاصك تخسر قد فلوسك، عندك خسر ما عندكش تكمش، يعني خاص لي ressources يكونوا كيساوي لي ديبونس. ressources égale dépenses. يعني الا بغينا نحسبوا لو سولد بودجيتير خاصو دائما يكون ايغال ا زيرو، عندك خسر ما عندكش تكمش. دونك سولون لي ليبرو هذاك لو بودجي مخصص فقط للضروريات بور لو بون فونكسيونمون دي زادمينستراسيون، ها باش الادارات يخدموا مزيان تو سامبلومون، ما ندخلوهش في الاقتصاد. لي كينيزيا كوم دابيتود ما متفقينش مع لي ليبرو، كيقول لك لا راه ماشي مشكل الا كان عندنا لي ressources كانوا قل من لي ديبونس، راه واخا نديرو ressources موان ديبونس وخرج لنا هاد لو سولد بودجيتير خرج لنا صغر من صفر، دونك لو سولد بودجيتير في هاد الحاله غيخرج لنا ديفيسيتير، راه ماشي مشكل. علاش؟ باسكو تو سامبلومون كاين واحد القضيه اللي كتقول لنا لي في مولتيبليكاتور. هنا الفرصه باش نشرح لكم لي في مولتيبليكاتور. شكون فيكم الدراري اللي عاقل شنو هو لي في مولتيبليكاتور؟ ولا ما عقلتوش عاد نشرحه لكم انا.
Donc, les keynésiens qui disent que grâce à l'effet multiplicateur, راهي يمكن لينا نديروا la création ou la stimulation de la croissance économique. واخا حنا ما عندناش فلوس غير نزعموا ونخسروا الفلوس واخا يكونوا دي ديبونس بوبليك راه ليطا غادي تربح فلوس كثار من ديك الفلوس اللي خسرتها في الاول غراس على ليفي مولتيبليكاتور. نشوف شكون عارف. جو في اغيتي هادشي هنايا ناخذ اون باج خاويه. وي زينب vas-y Zine, active ton micro. مادام سميتو augment ديال les dépenses publiques تعطينا la relation revenu. Très bien, bravo Elik. Très bien. Très bien. Donc شوفوا انا غادي نحاول وي فازي كملي. دونك انا غادي نكتب لي زيتاب ديالك. قلتي لينا بانه الى ليطا زادت في لي ديبونس. اش من ديبونس؟ لي ديبونس publiques. Voilà. Alors, l'État زادت في les dépenses publiques. هادشي هذا ça va entraîner قلتي لينا la distribution des revenus. Donc, كاينه la distribution des revenus. Des revenus. علاش؟ Parce que tout simplement, l'État, il a هي خسرات الفلوس des dépenses publiques, ça veut dire حلات البزطام ولات كتسخى تقدر. alors, vas-y continue وعاد نكمل انا الشرح ديالي. continue l'explication ديالك. مادام من بعد كتعطينا ان اوغمونطاسيون ديال لي ريفوني كتولي دوموند جلوبال كتعطيها هي كتطلع لا دوموند جلوبال باسكو الناس اون فوا كيوليو كيتخلصوا مزيان كيوليو كيصرفوا. تري بيان زيد. وهذا الشيء غادي va stimuler كتطلع لا برودكسيون. تطلع لا برودكسيون. تري بيان. ce qui va stimuler la croissance économique. برافو عليك ما عندي ما يتسالك صحيحه. دونك نعاودوا قلنا بانه جينيرالمون كنهضروا على لي ديبونس بوبليك نقدروا نهضروا حتى على لي ديبونس دانفستيسمون بوبليك بحال لي ديبونس دانفستيسمون بوبليك. تخيلوا معايا ليطا دارت انفستيسمون بوبليك ناضت صايبت لوطوروت. هذا استثمار انفستيسمون بوبليك. الدوله صايبت لنا لوطوروت. داكوغ. هاد لو فات ديال انها صايبت لوطوروت راه خدمات معاهم شركات دي زونتربريز بريفي هما اللي غيجيو يخدموا عندها غادي تخلصهم. جاو دي سالاريي يخدموا عندها غادي تخلصوا. دونك شحال ما ليطا دارت في دي انفستيسمون بوبليك شحال ما كاينه اون ديستريبيسيون دي ريفونو الناس كتخلص. اون فوا هاد الناس هادو شدوا الفلوس سافا اوغمونتي لا دوموند جلوبال. فاش كنهضروا على لا دوموند جلوبال كنهضروا على لا كونسوماسيون اي l'investissement. منين كتطلع لا دوموند جلوبال ce qui va encourager les entreprises يزيدوا في leur production في الانتاج. شحال ما انا طلب على المنتوجات ديالي كيطلع شحال ما هادشي كيشجع الشركات يمشيو يجريو ينتجوا. منين كتطلع لا برودكسيون وصلنا لو بوين فينال ديالنا هو ستيمولي لا كرواسانس ايكونوميك او l'augmentation de la croissance économique. وهذا لو شيما هذا كامل اللي رسمته لكم هنا هو اللي كنسميوه ليفي multiplicateur. ليفي multiplicateur. هاد الدرس ديال لا بوليتيك بودجيتير عامره بلي زيفي. دونك ليفي مولتيبليكاتور هو انه ليطا كتخسر شويه ديال الفلوس وكتربح في الاخر فلوس اهم من ديك الفلوس اللي خسرتها هي في الاول. باسكو تو سامبلومون فاش غتكون عندنا اون كرواسانس ايكونوميك ليطا شنو غادي دير باش تريكوبيري فلوسها اللي خسرات في الاول وتزيد عاد تربح منها. دابا ليطا هنا خسرات فلوس واش ليطا غادي ترجع ليها فلوسها من بعد فاش تكون عندنا اون كرواسانس ايكونوميك؟ واش ليطا غتريكوبيري فلوسها ولا لا؟ تردهم. وي غتردهم غراس ا كوا؟
aux impôts parce qu'elle va collecter des impôts ou déjà oui, vas-y Amine. داكشي اللي قلت لك طلع في لي زامبو لي كوتيزاسيون فوالا تاع المينا لي زونتر تري بيان وديجا نتوما عارفين باللي فوقاش ما كانت عندنا لا كروسانس ايكونوميك اشنو كنديروا من موراها il لا كرياسيون دو كوا دو لا richesse شحال ما لا كروسانس كتطلع شحال ما اون كرياسيون دو لا ريشيس لا فالور اجوتي دونك كتوزع عاوتاني ديك الفلوس sous forme de revenu. Très bien, voilà. Donc هذا كيتسمى l'effet multiplicateur. يمكن لينا نشرحوا نفس القضيه وهي اللي صفت لكم هذا النهار في لو جروب l'effet d'entraînement. Donc on peut expliquer la même chose. يعني انه le fait ديال l'état il زادت في les dépenses d'investissement, les dépenses d'investissement public. Donc l'état عاوتاني كدير استثمارات. مادام هذا اللي في الثاني. هذا ليفي الثاني دابا الاول سميناه ليفي مولتيبليكاتور داكوغ هذا ليفي هذا سي ليفي الثاني سميتو ليفي دونترينمون دونك ايفي دونترينمون شكون يشرح لي عاوتاني ليفي دونترينمون الا زدنا في لانفستيسمون بوبليك اشنو غادي يوقع لا كرواسانس ايكونوميك غراس ا ليفي دونترينمون. Oui, Doha. L'augmentation des dépenses d'investissement public entraîne l'augmentation des investissements privés, aussi de la production et partant l'augmentation de la croissance économique. Très bien. Donc, شحال ما عقلوا كاين علاقة ما بين l'investissement public و l'investissement privé. شحال ما ليتا دارت انفستيسمون بوبليك شحال ما الشركات كيطلعوا في الانفستيسمون بريفي عندهم علاقه بيان سور الشركات فاش كيطلعوا في الانفستيسمون بريفي اشنو كتزاد لا برودكسيون وإلا تزادت لا برودكسيون دونك اي بارتون ستيمولي لا كرواسانس ايكونوميك داكوغ. دونك واحد العام كانوا سولوهم اكسبليكي هادشي اللي كنقول لكم هما لي كيسيون اللي كيتحطوا دائما في الوطنيه تاع امين اللي سولتيني عليهم. كانوا سولوهم اكسبليكي ليفي ولا مونطري ليفي ان ايفي ايفونتويل دو l'augmentation ديال هاد لي ديبونس بوبليك sur la croissance économique. Donc augmentation des dépenses publiques sur la croissance économique. D'accord? كاين ليفي سوا غنشرحوها بليفي دونترينمون سوا غادي نشرحوها بليفي مولتيبليكاتور. داكوغ واخا نرجعوا دابا للدرس ديالنا. نرجع لهنايا. دونك ها حنا قلنا وهما بين لينا كاينز بانه واخا نزيدو في لي ديبونس بوبليك واخا ما عندناش الفلوس وزدنا في لي ديبونس بوبليك راها ليتا غادي تربح اكثر من هادوك غادي تزادوا ليها l'augmentation. Donc l'augmentation des dépenses publiques et la diminution des impôts l'état كتعاون la demande effective ou la demande globale et ce qui va encourager la production. bon هذاك الشيء اللي شرحناه قبيله بلا ما تخربقوا راسكم هنايا سي داك الشيء اللي شرحناه في ليفي مولتيبليكاتور ولا ليفي دونترينمون. من بعد خصكم تعرفوا في هذا الدرس هذا بيان سور لا لوا دو فينانس لو بروجي دو لوا دو فينانس. نتوما في ليكزامان غيعطيو لكم لو بروجي دو لوا دو فينانس ديال من ديال 2022 يقدر يعطيوكم بروجي ديال لوا دو فينانس 2022. دونك في هذا الدرس ديال لا بوليتيك بودجيتير دائما في لي ليكتور كنزيدو بريفي. هاد لا لوا دو فينانس كتعطي لنا لو بودجي دو ليتا كيقسموا لنا لو بودجي دو ليتا ها الميزانيه ديال الدوله ها هو لو بودجي المخصص ديال ليتا ها البودجي ديال سي اس تي وها البودجي ديال سيغما. هادشي كامل كيتحط لنا في بودجي واحد اللي سميتو لو بودجي دو ليتا. دونك لو بودجي دو ليتا فيه لو بودجي جينيرال دو ليتا وهذا هو اساسي اهم حاجه عندنا في الدرس ديالنا هو هذا باسكو هذا اللي كنستعملوه حنايا في لا بوليتيك بودجيتير هو هذا لو بودجي جينيرال دو ليتا اللي عندنا هنايا.
مي كاين اوسي واحد بيدجي اخر اللي سميتو كونت سبيسيو دو تريزور سي اس تي. وعندنا هاد كونت سيغما لي سيرفيس دو ليتا جيري دو مانيير اوتونوم. المهم الا قالوا لكم حسبوا لينا لو بيدجي دو ليتا، خاصكم ديروا فيه البيدجي ديال هذا، لو سولد ديال هذا زائد لو سولد ديال هذا زائد لو سولد ديال هذا. بطبيعه الحال هذا وهذا ساهلين. كيفاش كندير نحسب لو سولد سي اس تي؟ غادي نديرو تو سامبلومون، نتوما عارفين ان سولد هو غوسيت ناقص لي ديبونس. دونك لو سولد سي اس تي غندير غوسيت سي اس تي موان ديبونس سي اس تي. سولد سيغما غوسيت سيغما ناقص لي ديبونس ديال سيغما. وهذا حنا غنشوفوه كيفاش كنديرو نحسبوه. مادام شنو كتعني سي اس تي وسيغما؟ سي اس تي قلنا هو واحد لي كونت سبيسيو دو تريزور. سي دي كونت اللي هما سبيسيو خاصين جدا، وبسبب ديال هذيك لا سبيسياليزاسيون ديالهم حيت خاصين استثنائيين ما كندخلوهمش في البودجي دو ليتا، كنخليوهم بوحديتهم. نورمالمون حنا البودجي جينيرال دو ليتا خصنا نديرو فيه كلشي، ولكن حنا فريمون هذا درنا فيه كلشي، خرجنا منه هاد سي اس تي حيت سو سون دي كونت سبيسيو. بحال هاد لو فون سبيسيال روتيي سي ان كونت اللي هو سبيسيال درناه بوحديتو، عنده يعني عنده لي غوسيت ديالو بوحديتو وعنده لي ديبونس ديالو بوحديتو. وهاد سيغما حتى هو مستقل براسو قاد بسوقو، بحال مثلا لي سونتر اوسبيتاليي، بحال كومبلكس سبورتيف ديال فاس، بحال لينا. هادو سو سون دي سيرفيس اللي هما اوتونوم مستقلين، عندهم مداخيل ديالهم وعندهم مصاريف ديالهم هازين راسهم براسهم، ما محتاجينش نحطوهم مع لو بودجي جينيرال دو ليتا. داكشي علاش كنخليوهم على برا ترونكيل. مي في الاخر فاش كنبغيو نحسبوا لو بودجي دو ليتا ضروري ما غتشدي لو سولد ديال هذا زائد لو سولد سي اس تي زائد لو سولد سيغما. الا قال لك لو بودجي دو ليتا الا لقيتي جينيرال في الوسط راه هذا بوحديتو. دونك كاين فرق ما بين لو بودجي دو ليتا وما بين لو بودجي جينيرال دو ليتا. C'est pas la même chose. D'accord? Donc, نمشيو نشوفو دابا هاد لو بودجي جينيرال دو ليتا. شنو في هاد لو بودجي جينيرال دو ليتا؟ بطبيعة الحال كأي بودجي كيتكون من دي غوسيت ومن دي ديبونس. فيه لي غوسيت وفيه لي ديبونس. داكوغ؟ انا نلول لكم شويه هادشي باش نفرق ما بيناتهم. هادو هما لي غوسيت، ها هما. بداو بلي غوسيت نساو عليا لي ديبونس. لي غوسيت قلنا هما كاع لي غوسيت لي غوسورس ديال ليتا، لي غوسورس المداخيل الدوله منين كتجيب فلوسها. بطبيعه الحال مقسمين لجوج تاع لي كاتيجوري. قلنا عندها دي غوسيت اوردينير و دي غوسيت اكسبسيونيل ولا دي غوسيت ولا غوسورس دونبرون. هاد لي غوسورس اوردينير قلنا هما دوك لي غوسورس اللي ديما كاينين، اللي الدوله كتعول عليهم باش تعمر البسطام ديالها البودجي ديالها. عندها دي غوسيت فيسكال و دي غوسيت نون فيسكال. لي غوسيت فيسكال كل ما هو عنده علاقه بالضرائب، و لي غوسيت نون فيسكال الدوله ما عندهاش غير الضرائب، عندها حوايج اخرين كيدخلوا ليها فليسات. بحال هاد لي بلاج ممتلكات كنسميوهم الدومين ديال الدوله، ممتلكات ديال الدوله عندها دي بلاج، عندها دي فوغي كيدخلوا ليها فليسات. عندها لو مونوبول بحال لو سي بي لو ان سي اف، هادو داخلين تابعين الدوله كيدخلوا ليها فليسات. عندها لي روسيت دو بريفاتيزاسيون، الخوصصه شي حاجه اللي كانت قطاع عام وباعتو الدوله ولا قطاع خاص دخل ليها فليسات. كاين دي روسيت ديفيرس وكاين بيان سور هنا لتحت نهبط شويه كاين اوسي لي دون ايليغ. لي دون ايليغ هما دوك التبرعات اللي كيوصلوا للدوله من يعني بحال صدقه كتجيها من الجنات والناس. داكوغ؟ دونك كنسميوهم لي دون ايليغ. حتى هما راه فلوس ماشي بيان سور ce ne sont pas des recettes fiscales mais ce sont des recettes non fiscales.
مادام ملي كيجيو هاد لي دون زعما ليترونجي هما اللي وي يقدر يكون ليترونجي، يقدر يكون ماشي مهم فلوس كتدخليها لا في سبيل الله، تبرعات، شي واحد تبرع عليها عطاها شويه ديال الفلوس، غالبا كتكون من برا، سي لي دون إليك، فلوس كتدخليها تو سامبلومون، غالبا كتكون من برا من ليترونجي، لداخل ما كاينش اللي غادي قليل. كاين عندنا لي روسيت اكسبسيونيل ولا دومبران. منين ليطا ما كتقدهاش فلوسها اش خاصها دير؟ كتسلف. نتوما عارفين اي واحد اي اجون ايكونوميك عنده فلوسو اللي كاينين ديما، مي منين ما كيقدوش فلوسو كيتسلف. لا ميم شوز بالنسبه لليطا. دونك كاين لي روسيت اوردينير وكاين لي روسيت دومبران. هاد لي روسيت دومبران بيان سور راكم عارفين، واخا ما مكتوباش هنا، مي نتوما هنا غير تذكير. ليطا فاش كتسلف سوا كدير امبران intérieur soit كدير emprunt extérieur. مدام هاد لي روسيت دومبران ضروري خصهم يكونوا في الكالكول ديالنا، الا ما كان زعما ماشي مشكل نقدروا نحسبوا البيدجي جينيرال دو ليطا بلا ما يكونوا. ضروري كاينين، ديما كاينين. لا مثلا في لي دوني ما كانوش عندنا هاد لي روسيت اكسبسيونيل، واش الكالكول ديالنا ما يمكنش يكون؟ الا ما كانوش ديك الساعه ما يمكنش ما يكونوش، سوف الا غادي تحسبيه بشي طريقه اخرى، عاطينك شي لعيبه اخرى باش تحسبيه، مي دائما حنا عندنا دي روسيت دومبران. دونك tu dois juste appliquer les formules اللي عندك. الا لقيتي شي حاجه ناقصك في لي دوني ça veut dire que يمكن خاصك تخرجيها بشي طريقه اخرى، شي بحال الاكس كتعوضيه. داكوغ مي جينيرالمون ضروري كاين هاد لي روسيت دومبران. فوقاش كدير ليطا لومبران؟ كيفاش كدير؟ شرحوا لي ليطا كيفاش كدير تسلف لومبران انتيريور؟ اش كدير؟ كتمشي تطلب على عباد الله سلفوني الله يجازيكم بخير محتاجه الفلوس، كتحط دي بون دو تريزور، كتبيع لي بون دو تريزور. اكزاكتومون. اون فوا ليطا كتبيع لي بون دو تريزور راها سمات انها دارت امبران انتيريور تو سامبلومون. داكوغ. الطريقه الثانيه باش كتسلف الفلوس هي لومبران اكستيريور، وهادو بجوج بيهم عندهم دي زيفي بلاتي ونشوفوهم. افي فكروني غير بالسميات ديالهم. ليطا فاش كدير لومبران انتيريور شنو هو ليفي اللي كاين؟ افي نيجاتيف. دو بول دو نيج. الا دارت لومبران اكستيريور افي بول دو نيج، ولا دارت لومبران انتيريور افي ديفيكسيون. تري بيان. شوفوا راه يقدر يقول لك استنتج اش من افي كاين هنايا. هي ما كيقولوش افي، كيقول لك استنتج اون ليميت دو لا بوليتيك بودجيتير دو ريلانس. نتوما عارفين لي ليميت دو لا بوليتيك بودجيتير دو ريلانس، حنا غنشوفوهم بلاتي بالنسبه اللي ما عقلش عليهم. تذكير هاد لي دو اللي شفناهم هنايا ce sont des limites de la politique budgétaire de relance. Effet boule de neige ou l'effet d'éviction. المهم بلاتي ملي نوصلوا ليهم ونهضروا عليهم باش ما ندوخكمش بزاف. نحاولوا. Très bien Salwa. Donc vous pouvez répondre aussi les messages في الشات. راه كنقرا aussi les messages ديالكم. Voilà, ça fait c'est clair pour les recettes, les ressources, c'est clair. نمشيو دابا les dépenses. Les dépenses ديال l'État. Alors la même chose. شي شويه. دابا قولوا لي واش الصوت عندكم واضح، لا كونيكسيون عندكم مزيانه، كتسمعوني مزيان، راكم فاهميني كلشي مزيان مدام. كلشي مزيان. غير نقضي غارات. شوف انا راني معاك الليله يا با سوسي، ما نقطعش حتى نساليو لا بوليتيك بيدجيتير، غير ما تعياوش. دونك ما تخافوش نساليوها ان شاء الله ونجاوب على كاع لي كيسيون ديالكم، غير حاولوا تصبروا نتوما شي شويه معايا باش نقدر نكمل. لي ديبونس دابا عندنا 3 ديال الانواع ديال لي ديبونس. هنا غنشوفوا دابا المصاريف ديال الدوله. كاين عندنا لي ديبونس اوردينير، قلنا لي ديبونس ديما تابعينها خاصها تخرجهم، ما عندها ما دير، اللي هما لي ديبونس دو فونكسيونمون، هما باش كتمشي الدوله. راه الا ما كانوش راه مشكله. شنو هما هاد لي ديبونس دو فونكسيونمون؟
عندنا فيها لي ديبونس دو بيرسونيل كتخلص لي سالاريي لي فونكسيونير كتعطيهم تريتمون. عندها ديبونس دو ماتيريال كتشري الماتيريال اللي احتاجت شي حاجه. وكاين لي شارج دو كومبونساسيون صندوق المقاصه ضروري راه الا ما خلصاتش صندوق المقاصه لي شارج دو كومبونساسيون كلشي لي برودوي غادي يغلاو والناس غادي تخرج دير مظاهرات في الاضرابات بحال اللي وقع في الحليب داك الوقت. دونك ضروري خاص لي شارج دو كومبونساسيون. هو ماشي الحليب بحال وقع البترول. دونك هادو لي ديبونس دو فونكسيونمون ضروريين كاينين. كاين عندنا اوسي وحده اخرى اللي كندخلوها مع لي ديبونس اوردينير هو لي زانتيغي اي كوميسيون دو لا ديت. نتوما عارفين بلي هنايا كنديرو كريدي، هنا كنديرو لومبران. هذاك لومبران اللي حنايا خديناه خاصنا نخلصوه. كيفاش غادي نديرو نخلصوه؟ كيتقسم لجوج، فيه لي ديبونس اون امورتيسمون دو لا ديت، يعني تخلصت 10000 درهم تسلفت 10000 درهم غنرجع 10000 درهم هنا، وهنا غادي نرجع هذوك لي زانتيغي اي كوميسيون دو لا ديت. يعني لي زانتيغي هنا اي هاد لي ديبونس اون امورتيسمون دو لا ديت كنديروهم بوحديتهم ما داخلينش مع لي ديبونس اوردينير. واخر حاجه ليطا شنو هي؟ الا بقى ليها شي فلوس، الا كان عندها شي بركه، اش كدير بها؟ les dépenses d'investissement. C'est les dépenses d'investissement public. كتصايب لينا les routes, les barrages, les hôpitaux grâce لهاد les dépenses d'investissement. Ça fait c'est clair? Donc est-ce que واضح هاد لو شيما هذا ديال le budget général de l'État؟ واش واضح؟ كتبوا لي غير في ولا عندكم شي كاستيون قبل نقولوها ونكملوا. وي فازي مادام واخا تقدري عافاك تعاودي غير ديك ديبونس اون امورتيسمون دو لا ديت. هذاك غير انت تسلفتي ايه واحد 10000 درهم ياك مشيتي للبنكه خديتي 10000 درهم كريدي. فاش كتمشي تردي ديك 10000 درهم كترديها 10000 درهم وكتردي لي زانتيغي فوائد. دونك 10000 درهم هي لامورتيسمون دو لا ديت، هي لا ديت، ودوك لي زانتيغي كترديهم هنايا. صافي فوالا. نمشيو دابا نشوفوا كيفاش نديرو نحسبوا هذوك لي سولد، نشوفوهم غير من هذا لو شيما هذا. راه الا تقطعت لا سيونس غادي نرجع سور بلاص، باقي دقيقه غتقطع لا سيونس وغنرجع سور بلاص تكونيكطاو عاوتاني. دونك غادي